يعطيكم العافية. كيفكم؟ كيف صحتكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم بفيديو جديد. هالمرة الفيديو مش عن السمك ولا عن العدة ولا عن ال شو اسمه، عن الجقايات ولا عن الطعومة ولا شيء. اليوم بدي جاوب عن سؤال عم بينسأل، أنا عم بنسأله كتير بصراحة. السؤال هو: عمر، شو بتنصحنا نجيب موتور لل boat؟ شو بتنصحنا عمر؟ شو أحسن شيء يعني موتور تجيبه للمركب أو لللانش أو للشخطورة؟ بصراحة بعد ما طلعت بأكتر من نوع شخطورة يعني، وعليهم أكتر من نوع موتور وهيك، اللي لقيته أحسن شيء. هلا كتير ناس حيقولوا لي أنت عم تعمل دعاية. لا والله، في كتير ناس بتعرف أنا يعني بجرب أكتر من شغلة لأطلع بخلاصة، يعني بجرب كل شيء تقريبا. جربنا كل شيء بالبحر، بعد في كم شغلة يمكن بس ما جربناهم، يمكن لأنه أنا ما إلي جلد عليهم. بقى من بعد تجربة طويلة بالموتورات، بعد ما سقت كتير أنواع موتورات، وما راح أذكر أنواع إلا النوع اللي أنا بصراحة خلص قررت أنا إذا بدي أشتري موتور لشخطورة بشتري Mercury. Mercury، شو اسمه، يعني بصراحة من بعد تجربة طويلة أعطاله كتير قليلة مقارنة بغير موتورات. غير موتورات، شو اسمه، في مثلا شركة موتورات ما حقول اسمها، نتواصل مع الوكيل تاعها، ما له جلد يرد علينا، يعني عم بيحكينا من طرف لسانه، أقل كلمة يعني بيقول لي شو بدك وليش عم تسأل؟ شو بدي وليش عم بسأل؟ إذا الواحد بده يشتري شغلة، يعني أنا بصراحة هيدا الشركة ما راح أقول اسمها، هيدا اللي حكيت معه هيدا الوكيل، أنا بصراحة إذا يعني بينقطعوا كل الموتورات بالعالم ما فيني اشتري إلا من عنده موتور، والله العظيم ما بشتري. بركب مجاديف خشب، مستعد ركب مجاديف خشب ولا اشتري موتور من عنده بصراحة. من بعد ما سمعت عن يعني من بعد ما شو بدي لكم انه الاعطال اللي عم بتصير بموتوراتهم، يعني ابسط يعني شو بدي لكم، اكثر عطل عم بيصير عندهم انا شفتها بثلاث موتورات من هيداك النوع اللي ما راح اقول اسمه، اللي ما بيتسمى، يعني انه الفيتاس الوراني بيزحط، الفيتاس لل arrière بس تحط arrière وتعطيه بنزين بيزحط الفيتاس، بيرجع بينزل على البومر. يعني انا هيدي شايفها بثلاث موتورات صايرة معي انا قدامي، بثلاث موتورات بيناتهم موتورين معي، فهذا اللي خلاني اكس عليه لهيدي الشركة اللي ما حقول اسمها ووكيلة، يعني عاداكم انه وكيلها كتير شايف حاله ومنه قاري حدا، وبدك تترجى له يجي لتحكي يعني لتتواصل معه. لا حبيبي، خلي موتورك بحضنك، لا بدنا نترجاك ولك ولا بدي اشوف شكلك. انا تواصلت مع شركة ال Mercury، يعني بعد ما تواصلت معه لهيدا قبعت معي، خلص قفلت معي. تواصلنا مع شركة ال Mercury. هلا بتعرفون انتم ما بفخفخ بحدا، انا ما بحب فخفخ بحدا عشان ما يكبر راسه ويشوف حاله علينا، بس بصراحة شركة ال Mercury جماعة اوادم. تواصلت مع رئيس الشركة اللي هو الاستاذ عامر بركات، رجعت تواصلت مع المدير اللي هو مروان خوري، رجعت تواصلت مع سينتيا، جماعة كثير اوادم، ما في اطيب منهم. اي سؤال اي استفسار بدك بجاوبوك. عداكم عن هيك قالوا لي اهلا وسهلا فيك، تفضل شوف اللي بدك اياه، شو بيعجبك، وما تعتل هم السعر. يعني عم يحكوا حكي، يعني حكي انه بخلوك انت تروح تشتري من عندهم. يعني عداكم انه قالوا لي في شغله كتير مهمه، اذا واحد انقطع بالمي عندهم لانش هن مجهزينه، بس لانش للصيانه، هيدا واحد انقطع بالمي ودق لهم بيطلعوا لعنده بيصلحوا له عطل بقلب المي. يعني هيدي لحالها بتخليك تركض لتشتري Mercury. انا بصراحه خلص اخذت قرار نهائي. هاليومين رح ينزل فيديو عندهم لل Mercury بقلب الشركه عندهم. انطرونا ولنشوف، بدنا نروح ننقي موتور. بصراحه جماعه اوادم، هيداك رح اذكر اسمه بعدين واسم شركته وهيك، لانه بصراحه خلص قبعت معي منه. يعني رايح ل عم دق لك بدي اشتري من عندك موتور، عم تحكي لي من طرف تمك يا زلمة، وبتقول لي 5 دقايق بدق لك من يوم الاحد. هو هذا الفيديو كان على ينزل يوم الاحد، بس انا يوم الاحد انشغلت، كان عندي اجتماع كتير مهم. هلا بتشوفوا ليش. بقى لليوم لهلا بتشوفوا امتى حينزل الفيديو يعني. شو اسمه، كان اجتماع كتير ناجح يوم الاحد. بقى هيدا الفيديو بس ينزل، انطروا من بعده يومين رح ينزل فيديو بقلب شركة الميركوري، ولنشوف العروضات، الاسعار، غيار الزيت شو سعره، لا حنسأل عن كل هالقصص. بس انا بتعرفوا انتم ما بنصحكم بشي عاطل، نصحتكم. في كتير ناس اجوا لعندي قالوا لي عمر ما عم نشيل سمك، نصحتهم شو يجيبوا شو يعملوا، عم بيشيلوا سمك. في كتير ناس اهم شغله قالوا لي عمر شو احسن combo لل jig، قلت لهم نيوبي، قصبة نيوبي مع مكنة شيمانو سيانا light jig، اللي هي للاسعار مناسبة للجميع. العالم كلها راحت اشترتها، وفي عالم ما بتحبني راحت اشترتها، يعني شو بدكم اكتر من هيك؟ الحمد لله. صيدنا نضيف. انعرض علينا مصاري، انعرض علي مصاري كتير، كل اكترية فريقنا بيعرفوا، فريق LFC بيعرفوا، انعرض علي مصاري لسوق لبضاعة زبالة. قلت له بصراحة الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، مش بحاجة ناخذ هال$50 لنقول عن بضاعة زبالة انه هي بضاعة منيحة ونضحك على العالم، مثل ما في ناس ضحكوا على العالم بيعونوا فلوروكربون، قالوا له هيدا الفلوروكربون منيح وما بعرف شو وكذا وبصيدك، طلع مش فلوروكربون. عرفتوا كيف؟ وكتير ناس يعني بكتير قصص غير الفلوروكربون، بالماسكات، بعدة الغطس، بالقصاب، باللورات، بالجكايات، بالقصص كتيرة. الحمد لله عنا مصداقية. انعرض علينا مصاري، مصداقية أهم، المصداقية أهم. بقى انطروا مني هاليومين فيديو عن شركة الميركوري، عن ال engine تاع الميركوري، الموتورات، عن الأسعار بالتفصيل، رح أحكي بالتفصيل. ما تنسوا تعملوا لنا like، comment، subscribe لل channel، اعملوا لنا like و comment، واعملوا لنا share، خلوا ال channel تقوى اكتر واكتر. وانطروا مننا هالفترة، بعد فترة ان شاء الله بس ليزبط وضع البلد شوي شوي، يهدى هالدولار اللي هلكنا. انطروا مننا giveaway كتير حلوة مثل ما عودناكم، وانتظرونا بفيديوهات كتير قوية هالفترة.